السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم فيديو جديد حول البلاي ستيشن 4. نزلت في فيديو سابق كيفية الحفاظ على البلاي ستيشن 4، ولكن بعضهم ما عرفوا هذه النصائح، فالنتيجة كالآتي: ضرب ال software للبلاي ستيشن 4. فجابوا لي هنا بلاي ستيشن 4 1 تيرا Pro من نوع. أولا ما حاطين له UPS، هاي أول خطأ. ثانيا كل تحديث يجي للبلاي ما يحدثه، فمن ما يحدث البلاي ويكنسله نتيجة يا اما ضعف الانترنت عندنا خاصة في العراق، فيلغي عملية التحديث مرة مرتين، يجي تحديث ثاني ويجي تحديث ثاني وايضا يلغي التحديث الثاني، فبالنتيجة عندك صار كالآتي. خل اشغله وتشوفون. تلاحظون شاشة سوداء بالكامل وما يشتغل، ليش؟ كما بينت اجا تحديث اول، تحديث ثاني، تطفى عليه الكهرباء لما يستخدم ال UPS، فالنتيجة كالآتي يضرب ال software نهائيا. خلينا نشوف. يطلب مني هسه انه اربط ال joystick باستخدام الكيبل، هذه اليد وهذا الكيبل. زين، لازم شنو المطلوب منك؟ يقول لك لازم انه نحدث البلاي، اي نزل ال software جديد. بالنسبه الى عمليه ال software راح ننتقل الان الى الحاسبه، وراح ابين لكم الموقع وكذلك عمليه التنزيل وكيفيه التنزيل الى الفلاشه. مثل هذه الفلاشه تحتاجون اقل شيء حجمها يكون 2 جيجا. ولحظه، جينا إلى الحاسبة وفلاشة نربطها على الفلاشة، ونذهب إلى الموقع الموجود في أسفل الوصف اللي هو موقع سوني بالنسبة إلى بلاي ستيشن 4 ال software تحديثاته وكذلك النظام. فتلاحظ هنا هذا هو الموقع الرسمي، الرابط موجود أسفل الوصف مثل ما قلنا. آخر إصدار هسه اللي هو 7.5، فهذا هو ال system. من عملية التحميل كل اللي عليك إنه تلاحظ هنا رقم 1 انه رابط فلاش، وثانيا تضغط على الموافقة. فمجرد انها اضغط على الموافقة تلاحظ في الاسفل بدأ تحميل ال software. فمجرد الانتهاء من هذا التحميل راح نفعل كالآتي. هذه هي الفلاشة نربطها ونفرمت الفلاشة على FAT 32، نقول له format 32، نقول له start. Okay، بعدها نفتح الفلاشة نسوي new folder، new folder، ونكتب هذا new folder بال capital letter PS4. تلاحظ هنا PS4. بعدها اضغط داخل PS4 واسوي new folder اخر، اكتب داخله update باللغه الانجليزيه capital letter، update، وداخل update نكمل تحميل الملفه والصقه في داخل ال folder داخل ال update، واربطه في البلاي ستيشن 4. فخلينا نكمل عملية التحميل. انا حكمل تحميله والصقه هنا وندخله في الجهاز حتى نكمل تنزيل. بعد ما نزلنا البرنامج اللي حجمه تقريبا 1 جيجا على الفلاشة، نربط الفلاشة. ونقول له okay. نلاحظ هسه راح نقول له نعم. تلاحظ الآن أهم شيء يكون البلاي ستيشن 4 انه مربوط على جهاز ال UPS، لان عملية تنزيل وتحميل الملفات اذا صار اي خلل اثناء عملية تنزيل تلاحظ ماكو اي ايقونة لاي خيار، فاذا طفت الكهرباء اثناء عملية التنزيل راح يصير عندك العطل وعطلين، احتمال يضرب عندك الفلاش الداخلي. فارجو الانتباه ان يكون عندك تيار كهربائي مستمر غير قابل للانقطاع، او تربطه على UPS وتخلص من العطل من البداية. فكنا ننتظر عملية التحميل، وارجع انتباه انه اليد مربوطة باستخدام كيبل، بدون كيبل ما راح تشتغل، والفلاش ايضا مربوط. ولاحظ الآن اشتغل بلاي ستيشن 4 برنامج جديد، آخر تحديث، شغل اليد كله تمام. وهسه بينت كيف ارجاع ال software البلاي ستيشن 4 بكل بساطة، بخطوات جدا بسيطة، ماكو داعي تروح المصلح، ماكو داعي تغلب نفسك وتدور، تنزله على الفلاش وتنزله. اذا وصلت الى هذا الحد لا تنسى من الاشتراك بالقناة اذا لم تكن مشترك، ليصلك كل ما هو جديد اول باول، وخاصة بالنسبة الى بلاي ستيشن 4، والاعجاب بالفيديو. اذا كان عندك اي سؤال او استفسار اكتب لي جواب بالتعليقات وسرد عليه باقرب فرصة ممكنة، ونكمل التنصيب. قرص ال ground موجود، نضغط عليه. وبيجي كمان تنزيل ال software ال PlayStation 4. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.